عسلامة الولاد ومرحبا بكم في ايبيزود جديده من شوتيلر. انيس معاكم واليوم عندي لكم ايبيزود تحفونا برشا خاطر صيافي وانا نخدم العريس دونك باش نهزكم معايا في شوتينغ دا مارياج. سي تو سويت سور شوتيلر جو. وبالطبيعه كانت مغروم بلي توتو لي ريفيو اي لي انبوكسينغ دونك ما تنساش تعمل سبسكرايب وجاي مع الفيديو باش نكمل نخدم ونعمل دي فيديو كيف هكا. والف الف مبروك الازر برود اللي ربح لو ميكرو بويا هو. دونك كلمني ازر برود على انستغرام باش نعرفوا كيفاش نبعث لك الميكرو هذايا. خلينا توا نشوفوا الفيديو نتاع اليوم. دونك الشوتينغ اللي خرجت نصور فيه في كارتاج. دونك كارتاج وراء جامع العابدين فما بلاصه مزيانه برشا. كانكم انتم داويدك فوتوغرافر البلاصه هذيك مزيانه برشا تنجموا تعملوا فيها تصاور ياسر حلوين. اما باش نجموا تعمل تصاور حلوين ديجا يلزم يكون عندك ان بون ماتيريال. دونك الماتيريال اللي خدمت به انا سي لا نيكون 750 فول فريم افيك ان اوبجيكتيف تامرون 24 70 et 85 mm 1.4 نتاع نيكون. دونك لي زوبجيكتيف هذوما حلوين برشا. سو سون دي زوبجيكتيف دو جام بروفيسيونيل يخليك انك تخرج تصاور ياسر مزيانين. ولكن اهم من لي زوبجيكتيف هو اللايتنج اللي باش يخلي تصويرتنا تخرج ياسر مزيانه سورتو في السيتواسيون اللي احنا كنا فيها النهار هذاك. خاطر النهار هذاك جا مسحب وكنا خايفين لا تصب المطر. مي افيك لو لايتينغ انت تنجم تكسر الامبيونس نتاع الصحاب هذيك. اون بلوس من بعد بالزهر جات شويه شميسه اوغوزمون حلت لنا التصويره ونجمنا نعملوا خدمه مزيانه برشا. دونك كيما تشوفوا لهنا نوريكم الاسباس اللي احنا باش نخدموا فيه. دونك بالطبيعه لهنا خدمت بفلاش جودوكس ادي 360 سي ان فلاش بويسون 300 واط. اون بلوس لا بورتابيليتي نتاعو معناتها تنجم تهزو فيه باتري وتنجم تهزو معاك وين ما تحب يخليك تخدم باريحيه برشا. ولكن انتوما اذا كان عندكم ان سبيد لايت فلاش ولا فلاش كوبرا تنجموا تحطوه فك الادابتاتور هذاك وتركبوا عليه سوفت بوكس وتخدموا معاه ان ديكلونشور. دونك عادي جدا تنجموا تخدموا به زاده. دونك سي اون بريفيرونس وكل واحد والبيدجي نتاعو كيفاش ينجم يخدم. دونك يسوفي ركحت السوفت بوكس نتاعك وعملتها اونغولي دو 45 دوغري زعما عاليه شويه باش الضوء يضرب على السوجي نتاعك. تولي تعمل وتجرب التستي على السوجي باش تشوف الضوء نتاعك كيفاش يكون. يسوفي ركحت الضوء نتاعك فوالا. دونك تولي تخدم باريحيه وتولي تركز في لي بوز نتاع لي ماريي هكاكا تولي ما عادش تخسر برشا وقت. دونك ماذا بيك انا نصيحه نعطيها لكم كي تتفاهموا مع العرايس نتاعكم تمشيو قبل بشويه وقت تنظموا رواحكم تركح لومير نتاعك تنظم وتجرب وكل شيء ومن بعد تبدا تخدم الشوتينغ نتاعك. خاطر في لي شوتينغ راهو ديما مربوطين بوقت. دونك يلزمك ديما تزرب وتركح امورك فيسع باش تنجم انت تخرج تصور مزيانين وبار اكسبيريونس تولي تنجم فيسع تعمل الخدمه هذه الكل. دونك لازمك فريمون تركح الضوء نتاعك ويلزمك تبوزي العرايس ويلزمك انت تبدا فاهم لي ريغلاج نتاعك وعارف السيتواسيون نتاعك كيفاش تتصرف فيها فيسع. دونك نعرف سي با فاسيل انك انت تو ميتريز لا لوميير. يلزمك تجرب وتخدم مره الاولى ومره ثانيه ومره ثالثه بشويه تتحسن وتولي تخرج حاجه مزيانه برشا. دونك لهنا امان يا جماعه بالله خلينا نطلعوا شويه النيفو نتاع الفوتوغرافي. ما عادش نعملوا كل بوز كل هكا وكل بوز اللي قاعده هكا. دونك نعملوا دي بوز مزيانين حلوين يخليوا الكليون يكون فرحان. اختاونا مك الفلتروات نتاع الوجه هذاك اللي في ليديتينغ اللي تردوا لها بود بيبي. حتى من العروس تردوا له بود بيبي. راهو العروس راجل ما يجيش عليه الفلتر هذاك يا ولدي. حتى كان تحبوا تعملوا فلتر بود بيبي عملوه خفيف شويه على العروسه او موا باش نحي لها الحبوب في وجهها ولا حاجه هكيكا تخرج العروسه مزيانه وتقعد عندك التكستور نتاع البو مزيانه برشا. دونك لهنا بعد ما كملنا في البلاصه هذيا دونك تعدينا لبلاصه اخرى وخدينا كلكو فوتو لارج في البلاصه هذيك مزيانه برشا بالاثار هذاك وكل شيء معها الجامع اون اريير بلان. دونك طلع ريزولتا مزيان برشا وحلو برشا. دونك شنو الهدف من الفيديو هذايا الاولاد؟ دونك لهنا انا بارتاجيت معكم السيونس هذه اللي عملتها انا باش نوريكم كيفاش نجموا تعملوا لومير نتاعكم. اون بلوس كيفاش انت تنجم يلزمك ديجا تحضر روحك من قبل ما يجوك عرايسك باش تلقى الوقت باش تخدم خدمه مزيانه. خاطر اذا كان باش تخدم ديجا بفلاش ديريكت التصويره باش تطلع خايبه برشا مش تجيك حلوه. دونك ماذا بيك اوف كاميرا فلاش يكون اونغولي 45 دوغري على السوجي نتاعك وتخدم. اون بلوس تولي عندك الوقت اذا كانك انت ديجا حضرت روحك باش تعرف لي بوز وتشوف البلاصه شنو اللي تنجم تصور فيها لهنا ولهنا. دونك افيك تو سا تولي عندك امكانيه حلوه باش تعمل تصاور حلوين. دونك هكاك تولي تخرج كاليتي مزيانه برشا وتطلع الكاليتي نتاع الخدمه نتاعك وهكاك تولي عندك اون بون ريبيتاسيون
في الفوتو. دونك اذا كان عندكم اي سؤال بارابور الماتريال اللي انا خدمت بيه اكتبوا لي في الكومنتير شنو تحبوا تعرفوا اكزاكتومون، واسكو سو تيب دو فيديو عجبكم والا لا. اتري بيانتو في حلقه جديده. تشاو باي باي.